Bien, ensuite, quatrième exercice, écrire un algorithme qui permet de saisir des éléments réels dans un tableau. Le ranger dans un autre tableau, les éléments du premier tableau situés en position paire, d'abord, puis se situer en position impaire. Très bien. دونك الفيديو ديال ليزارسيس شنو كيقول لك اكتب لي واحد الالغوريثم كتسيتي فيه واحد بروميير طابلو يعني اليمون ريال عادي تري بيان وغدير واحد دوزيام طابلو اشنو غادي دير فيه غادي تشد هذوك يعني تشد ديك بروميير طابلو هذوك لي نومبر ريال في لي كاز بير غتحطهم هما الاولين في دوزيام طابلو والاخرين الامبير غتحطهم في البارتي دي يعني من بعد البير. تري بيان نقول لكم كيفاش. مثلا عندنا بروميير طابلو نسميه مثلا ا لي كاز ديالهم 1 2 3 4 et 5 مثلا دونك 5 et B تا هو اوسي خصو يكون فيه 5 كاز مثلا اكزامبل يعني الطاي باقي ما عرفتش بي اوكي مثلا 5 3 4 2 1 مثلا هنا اي ايكال 1 اي ايكال 2 اي ايكال 3 اي ايكال 4 ايكال 5. دابا شنو كيقول لك في الدوزيام طابلو غتشد هاد البوزيسيون البير غتحطهم هما الاولين. دونك مثلا هنا البوزيسيون بير هما 3 يعني ايكال 2 ايكال 4 هادو هما البوزيسيون شنو البير. تري بيان دونك غتجي دير هنا 3 2 والاخرين بوزيسيون امبير غتكمل بهم الطابلو الاخرى يعني 5 4 يعني فاصل ماشي شي حاجه صعيبه. غدير غتعامل مع بروميير طابلو وغتسد دوك يعني لي بوزيسيون بير غتحطهم في الدوزيام طابلو هما الاولين يعني هما البروميير اي لو بوزيسيون امبير هما لو دوزيام بارتي. تري بيان دونك نبداو على بركه الله الغوريثم. شنو نسميو يعني النوم ديالو مثلا لو طابلو مثلا اوكي غير مثلا السميه ديالكم يعني نتوما حرين فيها امتى ما كتكونش حره الا قال لك يخير الالغوريثم مثلا كالكيل ولا شي حاجه هنا فغادي خصك تكتب هذاك الشيء اللي قال لك. تخيل دونك نديكلاريو دو طابلو دوزيام طابلو مثلا نسميه ا هنا ما عرفتش الطاي ديالو دونك الماكسيموم طاي يعني فاش ما كيكونش عندك لا طاي كدير ماكسيموم 100 اي بي اوسي 100 لي تيب ديالهم غيال علاش غنعمرهم بين لي زيليمون غيال. تري بيان دونك فاريابل الوغ دونك فاريابل يعني غادي نستعمل اي اللي غنستعملو في البوبل فهمتي بس الا حطيتي شي فاريابل اخر نجي نديكلاري ساهله دي بي. دونك شنو دابا غنحتاج الطاي اولا لي نومبر دي زيليمون ديال لي دو طابل. تري بيان دونك خصني نعرف يعني الطاي ديال البروميير طابلو الطاي دو دوزيام طابلو. دونك انا ديكلاري 100 دونك يعني الماكسيموم خصو يعطيني 100 دونك نكتب لي اكريغ دونك غندير واحد الان يعني هو الطاي اكريغ سيزير يعني لو نومبر دي زيليمون. اوكي ان انفيريور و ايكالا نو ندير حيت مخصنيش نديرها و ايكالا بحال هكاك ان اونتر 1 اي 100 يعني ما بين 1 و 100 يعني ما تعطينيش فوق 100 ما تعطينيش صغر من 1. كاينين شي وحدين يعني شي واحد زعما كيبغي يعني يختبرك يقدر يكتب لك 200 او 300 دونك ولكن انت في هذه الحاله تقدر دير واحد يعني واحد تيست سي
سي لا كان ان انتر 1 et 100 دونك غتقبلو ما كانش تقول لي ايرور. تري بيان، يعني تقدر ديرها هنا ما بغيتيش دونك تكتبتي في الميساج يعني الانسان لا خرج لي لا دار 200 شغلو هذاك. دونك غادي اون فوا يعني غيدير مثلا يكتب لك لا تاي موان 3. دونك راه هو اللي كيتفلى على راسو. انت درتي الالغوريثم يعني البروغرام عطيتيه يعني شنو الشرط خصو يعطيك داكشي في الشرط. لا دارت حاجه غلطه خصو يرجع هو يشوف شنو دار غلط. فهمتوا كيفاش؟ دونك لوغور هو اللي مسؤول عليه ديال يعني الا بغيتو التيست ديالكم ديرو ماشي مشكل، ولكن يعني ما مجبورينش في ليكزيرسيس سا ما مجبورينش. تخيل دونك ليغ كونتي. دابا شنو غنديرو؟ غن يعني شنو غنسيزيو لي زيليمون دو بروميير طابلو. دونك بوغ نستعمل بوكل بوغ اي الوندر 1 à quoi à n ماشي à 100 à n. علاش؟ حيت ما درناش يعني لا طاي ماكسيمال. دونك à n على حساب واشنو avec n entre 1 et 100 faire très. دونك شنو دابا غنحتاجو؟ غنقول لي écrire يعني نعطي ميساج écrire saisir مثلا من كتب لي مثلا غير بحال هكا اي يعني عطيني زعما لي نومبر يعني A1 A2 A3 etc. lire quoi A I. Très bien. Donc ça y est, donc fin pour ok. Donc fin pour d'abord غنديرو لي تريي يعني نفرزو يعني لي نومبر بير و لي نومبر امبير. Très bien. Donc غنديرو pour aussi pour et à Londres 1 à quoi à n div 2 يعني غنشد n div 2 faire غنقول لكم علاش درت n div 2. دونك شنو غادي يوقع؟ دونك بعد n div 2 غيكون اونتي. مثلا عندنا هنا 5 دونك 5 divisé par 2 donc 2 le reste 1. دونك هذا هي n div 2. دونك اون فوا كيكون يعني نومبر امبير يعني ما غاديش تعطيني بحال دابا هنا كانت n ايكال مثلا 51 دونك n div 2 شحال تعطيني 25 ما غاديش تعطيني 25.5. تخيل دونك 25 غيعطيني اونتي هذه هي div 2. تخيل او موديلو يعني لو ريست كي غيعطيني في هذه الحاله. تخيل دونك علاش درت ان ديف 2؟ علاش؟ حيت فاش غادي ندير في لي بروميير طابلو دونك لو بروميير طابلو صا دونك مثلا هنا ان ديف 2 هي 2 دونك غادي نجي انا غندير بروميير طابلو غندير ا 2 fois i يعني لي نومبر اولا لي بوزيسيون بير reçoit كوا بي اي يعني غادي تخزن في البارتي بروميير ديال لي دوزيام طابل. هادشي اللي بغيت نقول لكم. وبالنسبه للبوزيسيون امبير غندير ا دو كوا 2 fois i moins 1 يعني هادي دوزيام موان مثلا هنا هي 2 fois 1 moins 1 اللي هي 1 3 i 5. تري بيان. reçoit كوا هاد المره نصدم مع البي ولكن غندير دوزيام بارتي يعني غندير 2 fois n يعني غنفوت النص اونتي بيان سور بليزي. تري سهل يعني هادشي اللي غنستعمل هنا. دونك A reçoit 2 fois et reçoit quoi? Reçoit B B2 et A 2 fois et moins 1 يعني les positions impaires غادي تكون هي B crochet 2 fois 1 plaisir. Très bien. Donc plaisir بحال اللي قلتي بليس 1 بليس 2 بليس 3 مثلا هنا 2 يعني هذا دونك هنا غتبدا تعمر 3 et 4 et 5. Très bien. Fin pour. اوكي دونك لاحظوا معايا مزيان الا كان يعني الا كان
ان هاد غروند ان كان امبير، دونك هاد الكاز هذا ما غاديش يعمر. دونك شنو هو الحل؟ ساهل، غندير واحد تيست سي ان امبير، دونك ا ان وسوا بي ان، ساهل. دونك نمسح هنا. نتمنى يعني تكون الامور واضحه، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. اين فوا تفهم يعني لو بيت ديال لو تيست صافي غادي تقدر تخرج يعني ليكزارسيس بكل سهوله. دونك لاحظتوا معايا، دونك عمرنا مثلا هنا الا كانت ان قلنا امبير، دونك نكتب لي واحد تيست سي ان موديلو مود دو ديفيرون زيرو، ديفيرون بحال هكا اولا بحال هكا، حتى هي ديفيرون. اوكي، يعني الا كان الباقي ديال قسمه ان على جوج ديفيرون زيرو يعني يخالف صفر، الوغ دير هاد العمليه، الوغ كوا ا ان وسوا بي ان. صايب فانسي، سينو مغنحتاجهاش، علاش غندير سينو على والو، دونك ملاش فانسي. دونك شنو دابا غنديرو؟ غنافيشيو كوا دوزيام طابلو، دونك حيت هما اصلا قالك لي زيليون بروميير، دونك غادي افيشيو لو دوزيام طابلو، اصلا هما ملي عمر دوزيام طابلو دونك خصك تافيشا. دونك بور اي الوندر ان ا كوا ان فيغ. دونك لاحظوا معايا مزيان شنو غادي ندير، غندير اكريغ، هذه واحد الطريقه كدار حتى هي، حيت في ليكرون يعني لي طابلو ماشي كيتكتب بالطابلو كيتخطى الطابلو، نو، غير كيكون يعني الشكل على حساب الطابلو. مثلا هنا يعني مثلا فيكتور اولا طابلو اون ديمونسيون، دونك كيتكتبوا بحال هكا مثلا 15 13 12، فهمتوا كيفاش؟ يعني ما كيتشطاش الطابلو، غير كتكون وحده فوق واحد قدام وحده قدام وحده تخيل. دونك نكتب اكريغ ونكتب مثلا بي اي، ولكن هنا غندير واحد الحاجه، غندير واحد بحال ليسباس، يعني فاش كندير بحال هاد لي كيم وكنخلي هنا واحد الفراغ بحال كنقول واحد ليسباس، غتخلي ما بين كل، يعني حيت لما درتي هاد ليسباس غيجي مثلا بروميير مثلا 5 3 6 7 8 9 مثلا بحال هكا غيجيو، يعني واحد لواحد ما تقدرش تقراهم، ولكن اللي كانت بحال هكا 5 6 7 8 9 حسن بحال هكا، ياك ولا لا؟ دونك هادشي علاش كنديرو بحال هذا، بحال واحد ليسباس كنخلي ما بين دو نومبر غير. صايي دونك فين بور يعني الشيء الجميل في لي طابلو انه يعني لي زيليمون كيحافظ عليهم. دونك الا بغيتي تشري مثلا ان كتلقاها باقا عندك في الميموار كتخزن، فهمتوا كيفاش؟ دونك هذا هو يعني هذا هو الطابلو باش كيعاون بزاف. دونك يعني لي زيليمون ديال اللي كتحتاج، يعني هذوك لو فاريابل اللي خصك استعملتيهم كيبقاو عندك محتفظ فيهم في الميموار. يعني ان فوا كتبغي واحد الفاريابل ديكلاري غير مثلا بحال دابا قال لك عطيني مثلا عندك لي زيتيديون 20 زيتيديون، قال لك عطيني مثلا لي نوت دو زيتيديون 10، غدير مثلا تي 10 صافي، تكتب لي تي 10 غتعطيني لي نوت ديالها صافي. طيب دونك نتمنى يعني تكون استفدتوا شويه من هاد ليكزارسيس. دونك كيف ما شفتوا يعني فاسيل ماشي شي حاجه، ان فوا تفهم لي بيت ديال ليكزارسيس غتخرجو بكل سهوله، يعني حيت الالغوريثم اصلا فاسيل. البروبليم فين كيكون يعني في القراءه ديال لو تيست، قريتي لو تيست مزيان وفهمتي شنو بغاو منك مزيان، ما فهمتيش راه غادي مشكل. دونك خاصكم تحاولوا تضربوا الماكسيموم دو ليكزارسيس، علاش؟ يعني باش يعني جميع لي بروبليم اللي كيتحطوا تكونوا يعني على الاقل ضابطينهم. دونك باش تحط لك شي بروبليم تقدر تستعمل لي بروبليم الاخرين، اما لو كنتي مستعمل والو يلاه شاد الكور في الالغوريثم ما كافيش، الالغوريثم الكور ديال الالغوريثم ما كافيش. اوكي.